حقيقة مسرور جدا بهذا اللقاء، ومسرور جدا بأخي وصديقي جزاه الله خير الأخ خالد عبد الرحمن أبو نايف، وأسأل الله أن يحفظه وأن يجعله مباركا أينما كان. وأنا حقيقة لما رأيت هذا الجمهور الغفير ما شاء الله من الشباب علمت أنهم يحبونه كما أنني أحبه، وأسأل الله تعالى كما جعل أهل الأرض يحبونه أسأل الله أن يجعل أهل السماء يحبونه. فإن النبي عليه الصلاة والسلام قال إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل قال يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، قال فيحبه جبريل ثم ينادى في أهل السماء إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحبه أهل السماء. الملائكة حملة العرش تحبه، والملائكة التي تكتب أعمال العباد تحبه، والملائكة التي تجري بالوحي وتجري بالسحاب تحبه. قال عليه الصلاة والسلام ثم يوضع له القبول في الأرض. وكلما كان الإنسان أكثر قربا من الله سبحانه وتعالى وعلاقته بالله جل وعلا علاقة حسنة جعل الله تعالى له قبولا في الأرض، مثل ما قال الله سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، يجعل لهم ودا في قلوب الناس. فكلما أردت أن يحبك الناس بل أن يحبك الله تعالى قبل ذلك احرص أنك تصلح علاقتك بالله سبحانه وتعالى، تصلح علاقتك أولا بصلاتك، تصلح علاقتك بوالديك، تصلح علاقتك بالابتعاد عن المنكرات، تصلح علاقتك بخدمة الناس، بالإحسان إليهم، بالشفاعة لهم، بالعطف عليهم. إذا أتاك الله تعالى منصبا أو مالا أو غيره تعرفت به على الخلق وعلى المساكين والضعفاء لأجل أن يكون لك عند الله تعالى مكانه. فأنا أسأل الله تعالى أن نكون نحن وأخونا أبو نايف ونحن جميعا أن نكون ممن أحبهم الله تعالى في السماء وجعل الله تعالى لهم القبول في الأرض. الأمر الثاني الصوت الحسن يا شباب من النعم التي يزيدها الله تعالى لبعض الناس دون بعض، مثل ما قال الله تعالى يزيد في الخلق ما يشاء، يزيد في الخلق ما يشاء. قال بعضهم يزيد في الخلق هو الصوت الحسن يعطاه بعض الناس دون بعض. ولما سمع النبي عليه الصلاة والسلام قراءة أبي موسى الأشعري أعجب بها وفرح